السلام عليكم متتبعي الكرام، جبت لكم وصفه اليوم الرائعه. هذه هي الوقت ديالها. تتحيد لنا ديك الحساسيه اللي كتكون عندنا والسعال وداك ضيق التنفس. فعلا رائعه. مكوناتها قرفه، الثوم والعسل وزيت الزيتون. كنعرفوا كلنا القرفه او لا كانيل فيها مضادات اكسده قويه، والتاثير ديالها اكثر من مضادات الاكسده اللي كاينه في الثوم والاوريغانو. كتحيد لنا غازات البطن، كتحيد لنا الاسهال، كتخفف لنا الم المعده. والاشخاص المصابين بالكبده يتجنبوا القرفه حيت مجهده بزاف، فيها واحد المكون مجهد بزاف، ما خاصش ياخذوه الناس اللي مصابين بالكبده. عندنا الثوم كنعرفوه بانه كيقلل لنا تصلب الشرايين، وكذلك كيخفض لنا السكر في الدم. يعني بالنسبه للناس اللي ديابيتي كيردوا معاه البال، خصوصا الا كانوا كياخذوا معاه شي ادويه خافضه للسكري. كذلك هو مخفض الكوليسترول والدهون في الدم. كذلك الناس اللي كيعانيوا من ضغط الدم يبعدوا من الثوم نهائيا. عندنا العسل مصدر للطاقه للكبار والصغار، مضاد للجراثيم والميكروبات، وكيقينا من السرطانات ومن علاج السعال وكيعالج لنا السعال. عندنا زيت الزيتون كنعرفوه كاملين بانه تيعزز لنا صحه القلب، كيقوي لنا من مناعه الجسم، وكيقوي السمع بواحد الطريقه رائعه. يعني بالنسبه للناس كنعرفوا مع تقدم السن كيبقى ينقص السمع، يكفي نشدوا واحد القطنه صغيره نبللوها بالزيت اللي دفينا ونحطوها في الاذن ديالنا من المساء حتى للصباح لمده اسبوع، وفعلا سبحان الله تيتحسن مستوى السمع بواحد 80%. دونك نرجعوا الوصفه ديالنا كنحتاجوا فيها 2 ضروس ديال الثوم كنحكوهم، راس ديال معلقه صغيره ديال الدارسين او القرفه، زيت الزيتون القليل على حساب الكميه، حيت هاد الوصفه كتصايب يوميا. يعني ماشي تنخليوها لا غدا عاوتاني، نصايبوا المقدار على على حساب افراد الاسره. اون فوا كنشربوها اليوم لا غدا صافي نعاودو نصايبو وحده اخرى. دونك معلقه ديال العسل وراس معلقه ديال القرفه، زيت الزيتون والثوم كنحكوه. رائعه هاد الوصفه، كتحيد لنا الحساسيه، كتحيد الكحبه. نتمنى تفيدكم. شكرا لكم، خليتكم في امان الله.